لان نلغالها اللي راحت كاع بغات تقعد لي 6 اشهر عند اختها، هو راجلها. الو، واه، كي راكم دايرين؟ ما كان حالة، راني بخير يا بنيتي. انت روحتي تشوفي اختك مريضه، قعدتي لي 6 اشهر عندها ولا كيف؟ يا راني انا ولادي، وراني انا ولادي ها وانا نقابل دوك العتاريس، نقعد نقلي لهم بالبطاطا، نقعد نطيب لهم انا. كيفاش باغي ديري نضحك ولا واش؟ راها مريضه، هيديها راجلها للسبيطار، تروحي لدارك بها. الله ينعس الشيطان، راكي مرا كبيره، دوك النظام اللي واحد يبندر فيك ولا داك التراريس ولا هاك راكي بكناينك. يا بدنا الهضره لا تقولي هذه، يجيبك كيما داك يجيبك. حتى هذوك انا باغي يقابل اختك وامك وباك ولا كيف؟ ربي سيدي عاونا. دوك انا ذاك اجرا يا راه خمنوا لا موطو ولا ما على باليش، راني من قبيلات هنا وانا نزعق فيهم، راه ما جاوش للدار. راني شرشب غير في قراد بطاطا، راني باغي ناكل ويحوشي عليا. طرت وانت عند اختك ولا دبري راسك غدا ولا ما غتكوني هنا. هو قاعد نقلي بالبطاطا وقاعد نشرشب بالبطاطا ولا نخدم على الزوفريه ولا قطعي لي الهضره. سي غدا ولا ما غادر واعي مانيش عارف. دابزتي يا راجل، هذا راكي باغي تولي لي سفير ولا كيف؟ راني باغي تفوتي عند بنتك ولا ارواحي لدارك. دابزي يا ولا تغرقوا قدرة قاعد نتوما وياه صح. هيا سي، هيا سي سي سي، قطعي الهضره. شنو كنت قابلي لي اختك، كنت قابلي لي عمتك، كنت قابلي لي انا. علاه راني داير روحي هكا؟ دوك انا نقلي المزهر في البطاطا وهما عاطينها خيانه ودعوه الشر وقاعد ياه يا كبري ولا هذاك فرجل بوك الكلب. قاعد انا قاعد نضلي نكعرر ونضلي ندير في النار، وحالتي لا حاله. المراه في بلاد والبزاوز في بلاد. انا الحاله اللي راني عايش فيها، حتى جينا اللي نقولوا له جبنا الطور، قال لك المراه راها تفورماطت ولا ما يشحب. كي اللي قال لي ندير روحي نواري نكبر فيها، يا ياكلوا في الدراهم، وحالتي لا حاله، ومقابل الكراج ومقابل الغلم ونزيد نقابل لهم النار. يحرق والدي عيشه كاع، لا طيبي ولا لا طاب جد بوك كاع.